صباح الخير عليكم، كيفاش راكم؟ صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. بونجور مي زامي، بون فيت دو العيد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا. تقبل الله منا ومنكم. ان شاء الله يا ربي هاد العيد ينعاد علينا بالخير، ان شاء الله ربي يرفع علينا هاد الوباء والبلاء، ربي يحفظكم، ربي يستركم، ربي ينجيكم، ربي يحفظ لكم وليداتكم، يحفظ لكم ماليكم، لي مونبر دو فوتر فامي، احبابكم، ان شاء الله ورجالتكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. شوفوا انا صبحت عليكم بالخبز. انا اليوم درت انا سي ساكري عبالكم نهار العيد. هذه تعلمتها على ماما اللي راهي بعيده عليا، ربي يحفظها. هي تاني كنقولها صحه عيدك كل سنيوه مازالها سخونه. شوفوا الخبز ديالي، ماشي باش نزوخ عليكم ولا جوغي بيان ايمي بارطاجي افيك فو، مي شوفوا. وهذا والله ما فارينه، ما تقولوش فارينه. درت يا ربي نقولوا كاش نص كاس فارينه كومبليت، فارين كومبليته، فارينه القمح الكامل، لا طاحين القمح الكامل، الاخر كاع سميد رطب. انا نعجن بسميد رطب. وشنو هي عندي ناستيس حبيت نديرو معاكم. ربي وعالم عبالكم يد وحده متصفق، انني غير انا ومرت خويا وحدنا ودراري يدوروا بيناتنا، واللي تربي ماشي ساهل. دونك راكم عارفين صبيحه العيد كيفاش. ومازال نشوي في الباذنجان. شوفوا دوك ندير واحد الكافيار دوبرجين بزاف بنين تاع السوريين. هذا نديرو من زمان، خوالاتي اللي علموه لي كي كانوا يروحوا لسوريا بكري. نديرو معاكم و جو في فو لو بارطاجي. راني نقلي تاني كفلي فريت. شوفوا لي فريت نقليهم قليه الاولى، دوك نعلمكم عفسه. ومن بعد كي نروح نقليهم لا دوزيام فوا باش نديرهم في البلا سادير لو بلا سيرفير. سادير نديرهم كيفاش نقول لكم، كيما سادير سي دي فريت بلج. دوك نقول لكم نوريكم الطريقه باش يقعدوا لكم ومن طون تربحوا الوقت، تقلوهم بكري ومن بعد تاكلوهم سخونين. دوك تفهموا كيفاش. وهنا نقطع في الكبده والقلب. وهنا هاو الغرنوق تاعنا مازالني ما غسلتوش باش يغلي. بون قلت لكم نوري لكم كيفاش ندير الكافيار دوبرجين. دونك شوفوا نحوا كامل القشره الباذنجان تكونوا شويتوه سوا في الفرن ولا فوق طاجين. دونك il faut bien, c'est-à-dire il faut mettre les poivrons dans plutôt les aubergines dans le four, 2 ou 3 aubergines pour les gratiner. On les épluche, on les met dans un mixeur, dans un c'est-à-dire dans un récipient ou comme ça. Donc on ajoute 2 cuillères à soupe d'huile d'olive, une demi-cuillère à café de sel et un peu de persil et un peu d'ail, juste une cuillère à soupe entre le persil et l'ail ciselé. Donc on mixe le tout. Vous allez voir c'est-à-dire sur l'assiette, je vais le mettre dans une assiette et vous allez voir. شوفوا تميكس، شوفوا تديروه في هكذا في طاسه تاع الميكسور وتحطوا في الخلاط كهربائي ولا، وتحطوا الباذنجان تاعكم، المعدنوس، الثوم. عبالكم بلي هذا لازم ديروه في العيد باسكو على الباذنجان يمتص كاع هذاك الدهون اللي ناكلوهم تاع اللي في الشحم واللحم والبوزلوف والدواره. لازم ديروه صاله، تخلوه يبرد ولا تاكلوه هكذا. ديروا عمرو زوج بايط ولا زوج بلارات تاع الزجاج، حطوهم في الفريغو تاعكم في لو ريفريجيراتور. يفو لي ماتر سادير لي كونسيرفي دون لو ريفريجيراتور جوسكا 3 جور. وكي تحبوا سادير تاكلوا تجبدوا تحطوا في دون اون اسيت و افيك ان بو دويل دو فيلي دويل دوليف، وتحط تسربوا مع شويه زيت الزيتون، تحطوا فوقه شويه معدنوس. il est très bon vraiment léger. حبيت نقول لكم بون تحبوا تزيدوا له مغرفه تاع طحينه، اللي عنده طحينه تاع جلجلان هو نورمالمون بالطحينه السوريين يديروه خاطر هذا تاع السوريان. واش حبيت نقول لكم ثاني، وتزيدوا له بتي سويس ريجيم، je dis bien fromage blanc. donc زيدوا له c'est-à-dire un petit pot de fromage blanc, on le mixe avec. دوك شوفوا دوكا راني حندير الكبده مشرمله اللي قلت لكم عليها. شوفوا انا واش ندير حبه طوماطيش، نص حبه طوماطيش صغيره فريمون صغيره. دونك اون دمي طوماط toute petite avec 5 gousses d'ail râpées, ou bien de préférence on les écrase avec un mortier بالمهرس خير. انا كنت مزروبه. واللي عنده العكري بون بيان سور نص مغرفه قهوه. دونك ان بو دو بابريكا، une cuillère à café de paprika، مغرفه قهوه تاع فلفل عكري، وشويه فلفل كحل ولا فلفل بيض ماشي بزاف. un peu de poivre blanc ou poivre noir، un peu de sel، une cuillère à café de كرويه، مغرفه تاع كرويه. وشوفوا واش ديروا. اللي عنده العكري مخدوم في الدار، صديق طرشي الاحمر هذاك الفلفل الحلو مخدوم في الدار على فابور مرحي، هذاك زيدوا ديروا منه بزاف تجي بنينه. ودوك هكذايا نخليها تتقلى، وزوج مغارف زيت، دو كويير سوب دويل دوليف و دويل فيجيتال. il faut laisser bien mijoter
et on rajoute notre foie coupé en dés. شوفوا هاي الكبده. شوفوا قلت لكم انا فريمون راهي مخصوصه العكري تاع الدار، لاباط تاع العكري كان عندي بون نعاودها لكم بربي ان شاء الله، نعاودها لكم بالعكري تاع الدار وتشوفوا كيفاش تجي فريمون خير من هذه. وهنايا شوفوا هنا قلت لكم نورمال الكبده لي غونيون قطعوهم وقلوهم غير بشويه زيت زيتون، شويه فلفل كحل ولا فلفل بيض خير وبشويه ملح ثوم ومعدنوس، يجوا بزاف بنان تانيك. الكبده اللي بقات نكمل نقليها لي فخيت. شوفوا قليتهم الخطره الاولى بيوضه بقاو يطيبوا صح يقعدوا بيوضه، تعاودوا تخلوهم يبردوا كامل، تقطروهم في الزيت، تعاودوا تدخلوهم دوزيام فوا قريب كي قريب باش تبداو تاكلوا باش يجوا هكا يقرمشوا. هذه الشليطه درتها لكم خطره مع لي كريب صالي، شوفوها في لي فيديو تاعي الشليطه تاعنا تاع قبايل. وهذا باذنجان كافيار دوبرجين كي سربيتو بزيت زيتون، دونك كافيار دوبرجين avec de l'huile d'olive, de l'ail et du persil. Ça c'est des poivrons écrasés, poivrons avec tomates grillés, c'est-à-dire sur un tagine. Ça c'est de la hors d'œuvre varié. Donc هذه شلاطه. خلوها فريمون il faut bien la laisser mijoter، خلوها تتقال والثوم هذاك يطيب بالمليح حتى يذوب. وهاد الكبده ثاني الكبده ما تحبش طيب بزاف، لازم نشوفوها بتي فو، لازم في النار هاديه وتقلوها غير شويه. الكبده دوروها 2 مرات خاطر تشوفوا الكبده وكانت طيب بزاف تيبس ويروحوا لها كاع لي بيان تاعها، تروح لها كاع لي فيتامين تاعها، كاليتي نيتريتيف تاعها كامل تروح، ما تبقى فيها والو. عباك الكبده il faut la cuire vraiment à petit feu et pas très longtemps. C'est vraiment important. Sinon, elle va durcir. Hein. Ça sera pas bon du tout. Et elle va perdre toutes ses vitamines. Toutes ses vitamines. Donc, كنبدا نزيد ندورها هكذا. ندير لها المعدنوس. شوفوا. وهذه نخلوها تنشف. دو بريفيرونس ديروا كيما انا، ديروها في ولا عندكم وحده تاع الطين هكذا ديروا في الطين. هاي الكبده مشرمله كي طابت شوفوها. هادو لي غونيون، هادو الكلاوي. Donc oignon rouge, oignon blanc, le cœur, le foie, il a bien mijoté. On lui ajoute une cuillère de vinaigre blanc à la fin ou vinaigre rouge. شوفوا هذا هو العصبان تاعنا بعد ما درناه يطيب. شوفوا سمحوا لي نورمالمون ندير لكم العصبان كيفاش نديروه بصح والله العظيم غنسي. شوفوا حنا نديروه مع الرشته، درت une sauce blanche، سكرفشت البصل. Donc j'ai râpé des oignons, vous voulez c'est-à-dire ou bien vous les coupez en petits dés avec un couteau. J'ai mis du gingembre, une cuillère de gingembre, une cuillère de curcuma, un bâtonnet de cannelle. دونك درت القرفه، درت مغرفه سكنجبير، مغرفه كركم. ديروا شوفوا اذا حبيتوا زيدوا شويه راس الحانوت ما تكتروش. ودوك نقول لكم والبصل سكرف جوج حبات قلت لكم والملح، وخلوه يتقلى مليح مع هذاك العصبان. ومن بعد ما نرقوا لازم تجيكم صوص بلونش. انا حندير انا جو في فيغ اون صوص بلونش، جو في با ميتر دو بابريكا. دونك لا صوص لازم تقعد لكم بيضه. من بعد نوري لكم كيفاش نفور الرشته فوقها. حنا ما كملناش كاع العصبان. شوفوا العصبان نديرو فيه الريان، نديرو فيه شويه شحمه، شويه مصار نقطعهم كاع صغار، شويه قلب، شويه كبده، نديرو فيه الحميصه، نديرو فيه راس الحانوت، الكركم، سكنجبير، ملح، فلفل كحل، الثوم بزاف، البصل نقطعوهم صغار ولا نرحوهم، نزيدو نديرو فيه الحشيش مقطفه، النعناع، معدنوس. حنا ما نديروش الرز، نديرو مرمز نغلوه هو ولا الفريك، سورتو المرمز يجيب بنين. وهذه هي. ومن بعد كنعمروهم ونخيطوهم ونديروهم يطيبوا. حنا ديفا نديروهم بالبصل والطوماطيش. مرت خويا مشرشه ليا ديرهم بالبصل والطوماطيش، وحنا نديروهم مع الرشته ولا مع طعام صوص بلونش. دوك يطيبوا نوريهم لكم. هاي الرشته تاعنا بعد ما طابت، وهاو العصبان. دوك نقسموا لكم تشوفوا كيفاش جاري. حنا هكذا نديرو الرشته بالعصبان. اللي حاب يجوزو باللبن يجوزو باللبن. شوفوا
شوفوا شحال يجي طري وبنين، ما نقول لكمش شحال يجي بنين، يجي بزاف بنين. سيوه بهذه الطريقه ماكوش حين تندموا فيه بزاف حشاوش. ما يجيش غرا، ما يجيش اون صوص روج يحرقكم في المعده، ولا يجي حار ولا كونترير، يجي خفيف بزاف. فريمون تستبنوا العصبان. وشوفوا الرشته افيك اون صوص بلانش. شوفوا. دونك فواسي لي cheveux d'ange ou bien la rechta algérienne avec le asban. C'est de la panse remplie de farce avec des pois chiches, du blé dur concassé, des abats, du foie, du cœur. C'est délicieux. شهيتكم في الجنة وصحايتكم، صحة وعشركم، وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم. تهلاو في روحتيكم، ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله بطبق جديد. بقاو على خير. n'oubliez pas de liker, de vous abonner, de partager. واللي ما اللي حاب يستفسر في كاش وصفه عجباتو ولا ما كاش مشكل، كتبوا لي في لي كومونتير، وانا ما كاش مشكل نعاود لكم كل حاجه.